سلام البنات، صباح الخير عليكم. ان شاء الله نهاركم زين، ان شاء الله صباحكم بربحكم. راهي 5 تاع الصباح البنات. اليوم بالرغم انه اليوم راحة ديالي، لكن ضروري نطيبوا نقصوا بعض المصاريف. Destination للبحر، voilà نريحوا شوية، راهي سخانه. نوري لكم بعض التدابير والتحضيرات اللي نحضرهم خفاف ظراف، ينقصوا لنا التكاليف، نديرو كلش في الدار. Alors البنات، اني درت البيض puisque اني ريجيم، ضروري يكون البيض مغلي. نديه هكذايا في boîte، كي يغلي نديه في boîte، ما نقشروش، نخليه هكذا. En même temps لاتاي راهو يطيب، voilà نديه في thermos sans sucre. ندير معايا سكر حجره، اللي يحب السكر نديرو له السكر. وعشقي قهوة كحلة راهي طيب. Voilà، bien sûr البنات، ننصحكم البنات تشرو parasol parce que راهم غاليين بزاف، غاليين بزاف. تكري parasol مانيش عارفه 50 mille و 60 mille، تزيدي طابله مانيش عارفه 30 mille، كرسي راهو 20 mille، 15 mille، الله المستعان. اذا نقصوا المصاريف، نشرو parasol حنايا نبلاصيوه حصيره الله الله، و sac à dos فيه سرابت تاع البنات et cetera، شوية les jouets نقصوا. انا نورد لكم هذا الفيديو باش نقصوا شوية مصاريف. نشري parasol معليش هكذا غالي شوية، لكن نصيبوه يعني صيف كامل والعام الجاي وهكذايا. En même temps البنات، اني نقلي بطاطا les frites. منار ما تحبش العفايس، تحب à part les frites. Voilà هما الاخرين اللي نحضرهم باش يقعدوا سخونين. اني فرغت البنات اللاتاي في ترموس، نغلق ملاح. زادو تانيك طيبوا اللاتاي، اللاتاي راهو غالي تانيك في الشواطئ. Les frites تاعي راهم طابو. Alors البنات، مع الصباح درنا كسره farcie. كاش نغندير لكم الوصفة، هي تجي بذوق محاجب. Voilà شوفوا البنات كاش راهي farcie، بزاف بنينه، وشوفوا طرية. درتها طابت برك، درتها في papier aluminium باش تقعد سخونة. Voilà نغلفوها هكذا papier aluminium باش هذيك la vapeur تاعها طريها البنات، تجي على شكل محاجب. Bien sûr قليت فلفل حلو. شوفوا البنات، انا كنروح للبحر ناكل ونوكل اللي يقعدوا قدامنا كاع، نعطي لهم، سواء هكا ولادنا les jeunes هكذا مساكن des fois يعيدوا. Voilà عندي خبز لبنان. وجدت شوية من الفواكه. شوفوا هاد les boîtes شابين بزاف، درت بها العام اللي فات la crème. شوية عنب هكذايا، تفاحتين ليا، banane et cetera، كل واحد على حسب مقدوره. الكيكه اللي درتها معكم البارح، شو قلت لكم، النص تاعها كامل راح مع لاتاي، شوية تشارك العريان. Voilà لاتاي، القهوة نديروها في الترموس، نزيدو كوكا. الماء درتو البارح في congélateur، سعيدة درتها في congélateur. نطابو les frites تاعي، خبز عادي. Voilà نديرو des sandwichs، ما نخلطوش فلفل حلو et tout. Voilà نديرو مايونيز خدمناها في الدار. Voilà شغل حنبحرو باقتصاد. Voilà نديرو les frites، هي دابا مالفا ندير les frites papier، voilà يقعدو هما. ندير des sandwichs هكذايا، نعمرهم كامل. Voilà ندير les sandwichs papier aluminium. Voilà هكذايا، شوفوا درتهم صغار، عفوا صغار، باش ما يدوليش البلاصة. رانا لحقنا البحر، الواجهة الى البحر، ما بعدناش بزاف. Voilà شوفونا مع الصباح و déjà الغاشي. رانا صطالينا البنات، شوفوا البحر شحال راهو شباب بزاف. Voilà اميرتي راهي تعوم، ها هي وصلنا وبرك حبطت مع السخانه. بالرغم اني تعبت صباح البنات، تعبت من 4 تاع الصباح وانا نطيب ونخدم، الا انه كي نشوف ولادي هكذا فرحانين و soulagés صدقوني التعب كاع يروح. Alors في الطريق ما شريت والو، ما تقولوش مشحاحه ولا non، mais علاش تبدير، خدمنا كلش في الدار وكل حاجة بيدينا ونعرفوا واش ناكلو. À part الكوكا حنشريها هنايا، قهوة جبتها من الدار كيما شفتوا، لاتاي جبتو من الدار، les sandwichs، كسره farcie et cetera. شوفوا البحر والشباب، الدراري كاع يعوموا. Voilà جبت معايا parasol كيما شفتوا، صدقوني parasol une table مش عارفه غاليين. Voilà mais لقيت صعوبة، هذا هو المشكل في البحار تاعنا، في الشواطئ تاعنا، لقيت صعوبة باش سطاليت ال parasol تاعي، parce que حكموا كاع الشواطئ ب les parasols يكريوهم، يعني حتى les jeunes يا حليل، يعني يا حليل. هذا هو وقت الخدمة، الله المستعان. شغل بلاصة تاني حكمينها غير الفلايك، صدقوني pourtant بكرت لقيت صعوبة باش نصيب بلاصة. Voilà يلا البنات courage، طيبوا في الدار وحبطوا بأقل الإمكانيات. أو شباب البحر، même في الطريق كان الجو حار، لكن هنا على الشاطئ يعني الله يبارك. Voilà même هاد la plage محترمه، يعني الله يبارك، كاع متحجبات، كاع بالخمارات، كاع الله يبارك. Voilà c'est une plage familiale، كاع en famille، كل الاحترام ال respect. حاجة برك كريت ميده، انا ما نحبش طابله، راني قاعدة في الارض، كريت ميده 15 mille. Voilà صحة ولادي. راني على شاطئ البحر مع صديقتي، قهوة كحلة بدون سكر، حارقة للدهون. على بالكم بلي قهوة كحلة حارقة للدهون، وتانيك البحر كي نعومو اكيد هي رياضة، هي رياضة. شوفوا الاجواء معايا شوية البنات. Voilà البحر بزاف شباب، دراري كاملة يعوموا، les familles et cetera. كاين حتى هاد الفلوكات هادوما للكراء. اميراتي راهي مبحره، مانيش نشوفها كاع. Voilà البحر بزاف شباب. حبيت نوصلكم برك الاجواء. Voilà اميرتي راهي تعوم منار. عييتي ملي دخلت ما خرجتش. البحر بزاف شباب. Voilà بدا يقوى الغاشي كثر، plus الغاشي بدا يقوى. Voilà البنات هذه مائدة فطور. Voilà كيما شفتوا حضرت معايا البشمية، فلفل حلو، بيض مغلي، les sandwichs، كوكا. شوفوا كسرة farcie البنات كيفاش صدقوني كي المحاجب. Voilà شوفوا البنات شهيكم بالجنة، الوصفة ان شاء الله عن قريب نديرها لكم. Voilà فطور تاع فطور عادي. تاع الزواليه، voilà على شط البحر. Voilà البنات، انا مع العشية مع لاتاي كرمو قعد سخون. Voilà جبتو كيما وريت لكم sans sucre، جبت معايا السكر تاع حجره باش اللي يحبوا حلو. تشارك العريان، الكيك المحلات. عذرا البنات كي خرجت اليوم ما بارطاجيتش la vidéo. العشية ان شاء الله ندخل برك ان شاء الله نبارطاجيها. شوفوا الاجواء، شوفوا الغاشي. Voilà جيتكم معايا البحر باش نوريت لكم كيفاش حضرت بكل بساطة، يعني بأقل التكاليف. بحرنا ورانا هايلين، الدراري راهم يعوموا. رانا في نهاية اليوم، coucher soleil، راحت سميشة، البحر مازال شباب. Voilà شوفوا الغاشي تانيك إقبال في هذا الوقت. نتلاقاو ان شاء الله في جولة واحدة اخرى ان شاء الله يا رب. تعب شديدة والله غير عييت يا البنات، لكن كيفرحوا الدراري الدنيا وما فيها. اميراتي منار شوفوا كاش ولات منار دناي، ولات كحلوشه. رانا في la fin de journée البنات. Voilà coucher de soleil، منار من الصباح وهي تعوم. Voilà دوزنا journée شابه. نتلاقاو ان شاء الله في جولة واحدة اخرى ان شاء الله.